قلنا سندفع بهالمسار هذا القدام من اجل تحقيق الاهداف، لانه ما عندناش موقع اخر، ما نجموش نرجعوا لتالي وباش نقفوا ضد عوده المنظومة اللي سابقه. هذاك علاش قلنا مع الانتخابات وماذا بينا تتصلح امور، وباش نوجه نداء اخر رئيس الدولة وجهه له قبل، من اجل انه الامور يلزم تتصلح في بعض المسائل. باش نوجهوا نداء للرئيس، الانتخابات الجاية مهددة.